الآن احنا تحت نصب التحرير. الآن الساعة 10:45، اليوم 1 تشرين 2021، مرور عامين على بداية الثورة المباركة المجيدة الخالدة. اليوم هذا الموعد، الحقيقة الوقت بعد مبكر، والآن الشباب يحضرون إلى ساحة التحرير، رغم أنه التحشيد مالنا كان باتجاه ساحة الفردوس. الآن التجمع في ساحة الفردوس، القريبين من الساحة مثل ما ذكرنا يوم أمس راح يحضرون إلى ساحة التحرير. بعد قليل إن شاء الله راح توصل الحشود البشرية الطيبة من ساحة الفردوس إلى ساحة التحرير. احتمال راح أروح إلى ساحة الفردوس حتى نواكب الفعالية من هناك وقدومها إلى ساحة التحرير. الآن مثل ما تشاهدون يتجهون إلى ساحة التحرير. بغداد يا حلوة غيرك ولا نهوى، خلونا نقراها بهاي المسيرة، خلونا نقراها بهاي المسيرة. اسمع يا البصرة يا الكل ملح وعذوبة، يا البصرة يا الكل ملح وعذوبة، عمي ميسان يا قرصة قمر بغروبة، ميسان يا قرصة قمر يلا في غار من عندها الشرف قص ثوبه، في غار من عندها الشرف قص ثوبه، عمي والكوت زود بكل وقت محسوبة، والكوت زود بكل وقت. يلا ودياله فزاعه لو دقت الساعة، ودياله فزاعه لو دقت الساعة، ودياله فزاعه.